قال لولا المواقف ما عرفنا احمر العين، ولولا الكلافة ما عرفنا المخوة، ولولا المحاوي ما درينا من الزين، ولولا التقاضي ما عرفنا الممول، ولولا الوقايع ما عرفنا بباعين، ولولا التغافل ما عرفنا المذوه، ولولا الشدايد ما عرفنا الرديين، ولولا التجارب ما عرفنا المشوه. عشنا وعاشرنا وشفنا وعاشين معنا تجاربنا وكلنا وجوه، حتى ولو حنا قضي الدين بالدين لنا عزوم التوه اللي تتوه عزاز، والعزه لرب المصلين الهنا والهيمنه من علوه، واحنا بني ادم من الطين للطين مهما بلغنا من جلاده وقوه، ومن عز نفسه عاش عيشة سلاطين ومن ذلها ما فيه ذرة مروة.